الكعبة قلب الإسلام. ولكن هل تتخيلون أنه كان هناك وقت وضع فيه 360 صنما داخل بيت الله المقدس نفسه؟ كيف امتلأ بيت الله بالأصنام؟ من فعل ذلك؟ ثم أي يوم كان ذلك الذي تحطمت فيه كل هذه الأصنام في لحظة واحدة إلى الأبد؟ دعونا اليوم نكشف عن أكبر سر في تاريخ الكعبة. هذه ليست مجرد قصة مبنى، بل هي حكاية مركز التوحيد الذي أحاطت به ظلمة الشرك، ثم أشرق عليه نور الإسلام ليطهره إلى الأبد. اليوم سنتعرف على من وضع أساس الكعبة، وكيف أصبحت مركزاً لعبادة الأصنام، وما هي الأحداث المدهشة التي وقعت يوم فتح مكة وغيرت مجرى التاريخ. ابقوا معنا، لأن الحقائق التي ستعرفونها اليوم ستذهلكم. قصة الكعبة قديمة بقدم الإنسانية نفسها. وفقاً للروايات الإسلامية، كانت أول بيت وضع للعبادة على الأرض. تقول بعض الروايات إن الملائكة بنوها حتى قبل آدم عليه السلام مباشرة تحت الكعبة السماوية، البيت المعمور، حيث يعبده 70,000 ملك يومياً. وعندما دمر طوفان نوح كل شيء، رفع بناء الكعبة إلى السماء، ولم يتبقى على الأرض سوى تلة. بعد قرون أمر الله خليله إبراهيم عليه السلام بإعادة بناء بيت الله في نفس المكان. عمل الأب والابن معا. كان إسماعيل يحضر الحجارة، وإبراهيم يرفع الجدران. وعندما ارتفعت الجدران فوق قامته، وقف إبراهيم على حجر خاص لمواصلة البناء. هذا الحجر هو ما نعرفه اليوم باسم مقام إبراهيم. كان يبنيان ويدعوان: ربنا تقبل منا. كان هذا هو الأساس الذي وضع من أجل توحيد الله الخالص. لقد كان مبنى بسيطا بلا سقف، وأبوابه على مستوى الأرض مفتوحة للجميع. أعلن إبراهيم الحج بأمر من الله، وهكذا أصبح هذا المكان مركزا عالميا للتوحيد. سارت الأمور على ما يرام لقرون. ظل الناس على دين إبراهيم يعبدون إلها واحدا، ولكن بعد ذلك غير شخص واحد كل شيء. كان اسمه عمرو بن لحي، زعيم قبيلة بني خزاعة، الذي كان يحظى باحترام كبير بين الناس. خلال إحدى رحلاته رأى عمرو أهل الشام يعبدون الأصنام، وبما أنها كانت أرض الأنبياء ظن أن هذا الفعل لابد أن يكون جيدا. عند عودته أحضر معه صنما كبيرا اسمه هبل، ووضعه داخل الكعبة. كانت تلك هي اللحظة التي بدأ فيها بيت الله يتحول إلى معبد للأصنام. بدأ الناس يتبعون عمرو بن لحي في عبادة الأوثان، وانتشر هذا الضلال في جميع أنحاء شبه الجزيرة العربية كالنار في الهشيم. اعتبرت القبائل العربية هذه الأصنام وسيلة للتقرب إلى الله. صنعت كل قبيلة صنمها الخاص ووضعته حول الكعبة. بعد هبل كانت اللات ومنات والعزى أشهر الأصنام. وبحلول وقت فتح مكة وصل عدد الأصنام في الكعبة إلى 360 صنما. وهكذا فإن البيت الذي بني للتوحيد الخالص ظل لقرون أكبر معقل للشرك. لكن هذا الظلام لم يكن ليدوم إلى الأبد. عندما بدأ النبي الأخير محمد صلى الله عليه وسلم دعوته، كانت الكعبة مليئة بالأصنام. دعا إلى التوحيد ورفض عبادة الأصنام بشدة. بعد 13 عاما من المعارضة الشديدة في مكة، اضطر المسلمون إلى الهجرة إلى المدينة. لكن القصة لم تنتهي هنا. بعد 8 سنوات من الهجرة، في 20 من رمضان من العام 8 هجري، تغير التاريخ إلى الأبد. دخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا على رأس جيش قوامه 10,000 صحابي. كان أول عمل قام به هو تطهير بيت الله. طاف بالكعبة وفي يده عصا، كان يمر بكل صنم يشير إليه بالعصا ويتلو هذه الآية من القرآن:
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. تروي الروايات أن كل صنم أشار إليه النبي كان يسقط على وجهه من تلقاء نفسه. في ذلك اليوم تم تطهير الكعبة من الشرك إلى الأبد، وعادت مرة أخرى مركزاً لعبادة الله وحده. الجزء الرابع: أسرار الحجر الأسود المدهشة. أحد أكبر أسرار الكعبة مرتبط بالحجر الأسود. وفقاً للروايات الإسلامية، نزل هذا الحجر من الجنة، وكان أبيض من اللبن عندما وصل إلى الأرض، لكنه اسود بسبب خطايا البشر. يمكن تقدير أهميته من خلال الحادثة التي وقعت عندما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم في 35 من عمره. بعد إعادة بناء الكعبة، نشب نزاع بين القبائل حول إعادة وضع الحجر الأسود في مكانه، وكادت السيوف أن تستل. ثم تقرر أن أول من يدخل الحرم في اليوم التالي هو من سيتخذ القرار. في اليوم التالي كان أول من دخل هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طلب رداء ووضع الحجر عليه، وطلب من جميع زعماء القبائل أن يمسكوا بأطراف الرداء لرفعه. عندما وصل الحجر إلى مكانه، وضعه بيديه الشريفتين، وبحكمته حال دون نشوب حرب كبرى. لكن محنة هذا الحجر لم تنتهي عند هذا الحد. في عام 317 هجرية هاجم القرامطة من البحرين مكة، وقتلوا الآلاف من الحجاج، واقتلعوا الحجر الأسود وأخذوه معهم. بقي هذا الحجر المقدس بعيداً عن الكعبة لمدة 22 عاماً تقريباً. أخيراً، بعد فترة طويلة أعيد الحجر. الحجر الأسود الذي نراه اليوم يتكون من عدة قطع مجمعة معاً في إطار من الفضة. ماذا يوجد داخل الكعبة؟ هذا سؤال يتبادر إلى أذهاننا جميعاً. الجزء الداخلي من الكعبة بسيط للغاية، ولكنه مهيب. أرضيتها وجدرانها من الرخام. يدعم السقف 3 أعمدة خشبية قوية للغاية. يقال إن عمرها يزيد عن 1350 عاماً. لا توجد نوافذ داخل الكعبة، فقط باب وباب واحد، والجدران مغطاة بقماش من الحرير منقوش عليه أسماء الله. لا يوجد هنا كنوز أو ذهب أو فضة. هذه البساطة هي دليل على عظمة هذا البيت، فقيمته تنبع من نسبته إلى الله. يكتمل تاريخ الكعبة أيضاً بنبوءة حول مستقبلها. وفقاً لحديث في صحيح البخاري، في آخر الزمان سيقوم رجل من الحبشة بهدم الكعبة. تذكرنا هذه النبوءة بأن كل شيء في هذا العالم فان، وأن الأهمية الحقيقية ليست للمبنى بل لرسالته الروحية، وهي التوحيد. إذن اليوم تعلمنا أسرار تاريخ الكعبة التي لا يعرفها الكثيرون. رأينا كيف غرق مركز التوحيد هذا في ظلمات الشرك، ثم كيف تم تطهيره من 3